Bienvenue، مرحبا بكم الناس الكل في ال page nous sommes les ingénieurs réseau. المرة اللي فاتت عملنا cours à propos كيفاش نعمل une attaque DDoS على un réseau wifi. نبداو نبعثو كيما شفنا المرة اللي فاتت، نبداو نبعثو في des address MAC في ال point d'accès، accepter، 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 نصيرو saturation. ان شاء الله اليوم باش نعملو un petit tuto واحد اخر، ان شاء الله يكون intéressant. ال tuto نتاع اليوم ان شاء الله باش يكون comment on peut attaquer un réseau wifi. Donc عندي انا un réseau wifi crypté. كيما نعرفوا فما plusieurs types de cryptage: فما ال cryptage WEP، فما ال cryptage WPA، فما ال cryptage WPA PSK، فما WPA 2 PSK. Donc mais les algorithmes de chiffrement ماشيه تصعب. فما ال WEP basé على ال WEP basé على l'algorithme RC 4. هو algorithme حالته تعبة على الاخر، مش قوي على الاخر، و facilement تنجم تخرج منه، في درجة تخرج منه. Les algorithmes WPA و WPA 2 ولاو ما عادش يخدموا على des choses statiques، ولا يخدموا على choses dynamiques، ولاو يستعملوا في des algorithmes de chiffrement يبازيو على ال AES CCMP algorithmes. Donc ان شاء الله اليوم باش نستعملو une distribution spéciale في les attaques wifi، باش ناتاكيو un réseau wifi WPA 2، يعني اخر version تاع les algorithmes de cryptage. Donc باش نستعملو distribution اسمها Wifislax. Distribution Wifislax هي distribution basée على Slackware، هذا نوع نتاع Linux avec un gestionnaire de fenêtres KDE. مش نخدمو على GNOME، مش نخدمو على ال KDE. Bon, elle contient une variété d'outils de sécurité. Le but نتاعها كيما ال BackTrack، كيما ال Bugtraq، كيما ال Kali Linux، ال but نتاعها نعملو audit على réseau نتاعنا. باش ما ننساش حاجه، ال noyau نتاع ال distribution نتاعنا هذه 3.5.7. Donc كيما العاده باش الويفي اللي نحب ناتاكيه هو الويفي نتاعي Topnet هذا. Donc باش نستعملو distribution Wifislax، l'installation نتاعها معناها على ال VMware باش تكون simple على الاخر كيما العاده، معناها new virtual machine typique. نجي لهوني عندي l'image ISO نتاعها اللي هي هذه l'image ISO. Donc من بعد نعمل ouvrir، من بعد نختار type كما قلنا نحن Linux 3.5.7، معناها ال base نتاعها. Donc نجي لهوني 64، ما ننساش نحط 3 x وهكا. Donc لهوني نسميها donc Wifislax، next. Déjà Wifislax نسميها هنا اسمها Wifislax 1 par exemple. Suivant، suivant، نعطيها disque dur. لهوني نختار les caractéristiques نتاعي. Donc cancel. هي déjà توا موجودة عندنا distribution مهم. Donc نكسيدي على ال distribution نتاعي، هذه هي ال interface نتاعها. كيما قلنا فيها des outils d'audit، فيها tout ce qui par exemple Aircrack اللي نستعملوه باش نعملو l'attaque على ال WPA، فيها tout ce qui testing، فيها ال OPH crack اللي يكسر les mots de passe تاع ال session Windows، فيها Find My Hash يكسر les mots de passe cryptés، فيها ال SSL DDoS باش نعملو DDoS، فيها tout ce qui wireless، comment ال Kismet هذايا par exemple كيفاش نعمل انا، كيفاش نعمل scan على الويفي الموجودين عندي شنيا. فيها الويفي 2 كيفاش ناتاكي des réseaux quel que soit type de cryptage، WEP ولا WPA. فما لوني WPA، معناها هذوما spécifiques باش ناتاكي un algorithme في حد ذاته WPA معناها. ولوني فما حكايه WPA WPS. En fait شنو هي WPS؟ هي ال faille نتاعنا، خاطر WPA كيما قلنا ال cryptage تاعو صعيب برشا برشا برشا. قبل كانوا مش كانوا يستعملوا، كانوا يعملوا analyse على ال réseau، من بعد يعملوا يختاروا ال victime نتاعهم، بعد يعملوا désauthentification، من بعد فك désauthentification يكبتي حاجه اسمها ال handshake، من ال handshake هذاك ياخذ ال mot de passe، ياخذو crypté، راسيلو يجيب tout un dictionnaire كامل معناها ب les mots، ويبقى يكومباري، يعمل attaque par dictionnaire. معناها ينجم ياخذ dictionnaire فيه 2 5 giga ب les mots وما يلقاش فيه ال mot نتاعو. Donc كي يجيو les hackers يشوفوا يلقاو حكايه فارغه هذه. Donc ولينا لقينا faille واحده اخرى اسمها WPS. منين جاي WPS؟ هي wireless ولا WiFi protected setup. هو شنو هو فات الدبليو بي اس؟ الدبليو بي اس هو service. ال but نتاعو يعمل connexion بين les clients وال point d'accès. فما برشا عباد par exemple ما يعرفوش يعملوا ال configuration نتاع الروتور كذا كذا، donc ولاو عملوا لهم WPS. WPS ولات intégrée، مش على كيف انت معناها تحب تخلي، لا، ولات intégrée في les routeurs اليوم. معناها في اي روتور اليوم تجي تشوف ولا اي point d'accès اليوم تجي تلقى WPS activée فيه. معناها juste هما حبوا يفاسيليتيو. كيفاش حبوا يفاسيليتيو؟ donc انت عندك في WPS basé على trois choses. فما deux choses علينا فيهم. الحاجة اللي تهمنا نحن هي ال code PIN. ال code PIN هو code éclaté على 8 caractères، فيه 8 caractères. Il suffit ال code هذا صاير له assignation مع ال mot de passe. Il suffit ان طلعت ال 8 caractères هذم، نجم facilement بعد نطيح ال mot de passe نتاع الويفي نتاعي شنو. Donc WPS هذا des outils نطيح بهم les wifi. Donc باش نبدا بال outil الاول، GeoScript WPS. Donc قاعد كي تتفكروا حكاية ال mode moniteur والواحد هذاك من الكل activé هوني par défaut، ماكش انت باش تاكتيفيهم. Déjà هو خذا ال managed mode WLAN، بعدها activa ال mode moniteur هاك en mode zéro، بعد بدا يعمل في scan، بدا توا ياناليزي في les réseaux. معناها كنا قبل باش ناناليزيو réseau لازم نكتبو commande airmon -ng et cetera et cetera et cetera. Donc نحن ال but نتاعنا هاو باش ناتاكيو هذا هو الويفي اللي نحبو ناتاكيوه. Donc il suffit وصل، قاعد يعمل فيه scan، il suffit وصلت لل cible نتاعي، c'est pas la peine باش نبقى نكمل معناها. OK، contrôle C. Donc جاب لي liste كاملة. Voilà، sélectionner ال wifi اللي تحب تاتاكي. نحن الويفي اللي نحبو ناتاكيو هو wifi numéro 3. Donc نقول له numéro 3. Donc وقت اللي نقولوا numéro 3 هو باش يطلع لي ال code PIN. Voilà، ريت كيفاش طلع لي ال code PIN وبدا يعمل لي في l'attaque، بدا يعمل لي l'attaque. Voilà، كمل كسر لي ال mot de passe. Donc فما برشا يقول لي كيفاش طيحت ال wifi. Oui، تو انا طيحت ال wifi، بيراتيت الويفي نتاعي. كيفاش باش نتاكد اللي انا بيراتيت ال wifi؟ Donc انا قلت استعملت outil، استعملنا l'outil هذا، donc Wifislax WPS، اسم l'outil GeoScript WPS. Donc نجي double clic لهنا، نقول له cd opt GEO GeoScript. Donc نقول له ls، من ls نتعدى، donc نمشي WPS، cd WPS ls. Donc نمشيو لل session، donc cd session، تو ls. Voilà، نحنا مش قلنا الويفي اللي حبينا نطيحوه هو topnet DDE 7؟ Voilà اهو. Donc نمشيو topnet DDE 7، donc topnet DDE 7. توا نعمل more topnet DDE 7. Voilà، كيف نحل نلقى كيفاش طيح لي. خذي l'adresse MAC نتاع الروتور نتاعي اللي هو هذا، ال SSID نتاعو اللي هو هذا. Donc عمل l'attaque نتاعو، طيح ال code PIN اللي هو هذا. Donc بعد عمل l'attaque نتاعو، خذ لي ال code PIN شنيا، عمل لي l'assignation نتاع ال mot de passe اللي هو هذا. Donc voilà ال mot de passe نتاع الويفي نتاعي. هذه c'est l'attaque par la première méthode. Donc هنا توا طيحت ال mot de passe في même pas des fractions seconde، طيحت ال mot de passe معناها ب cryptage من اقوى les types de cryptage كما قلنا اللي هو ال AES CCMP. Donc نعاودو نجمو نلقاو autre méthode، معناها هذه c'est la deuxième méthode، c'est pas la première méthode. فما plusieurs méthodes، معناها كان ال méthode الاولى ما رجعتش اللي هو صعيب برشا، معناها ال méthode الاولى ما رجعتش، نتعدى لل méthode الثاني. ال méthode الثانية كما قلنا نتعداو نستعملو un outil اسمه QTW PIN. QTW PIN هذايا باش outil يعطيني ال code PIN شنيا. Donc نعمل scan، donc توا قاعد يعمل لي في scan على les réseaux اللي عندي الكل باش يخرجهم لي selon leur priorité. Donc كان تشوفوا السكان رزينا شوية خاطر au même temps انت تو ترى في interface، mais en background قاعد يكتب في les commandes اللي عرفناهم لكم، airmon -ng، airmon -ng start WLAN 0، airodump، ومن بعد ياخذ لك les résultats تاع airodump، يعمل لهم organisation في liste ويخرجهم لك في liste. Donc voilà، خرجت liste نتاعنا. كيما قلنا نحن ال but نتاعي هو باش ناتاكي ال réseau هذايا. Donc كان نذكروا معناها l'adresse MAC نتاعو. Donc نبدا توا l'attaque نتاعي. Donc باش نقول له calculer. WP. Donc جابني اش قال لي voilà، ال code PIN نتاعك هو ذاك 90038884، كما قلنا sur 8 chiffres. Donc voilà، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. نجي لهوني، donc نحل un outil اسمه Reverse. Donc Reverse، voilà Reverse. Reverse كيفاش يخدم؟ عطاني un petit exemple، قال لك reverse moins i moins zéro، معناها لازمني نكتيفي ال mode moniteur نتاع ال Wi-Fi. Donc من بعد moins b، c'est-à-dire ال point d'accès، moins b SSID اللي هو ال point d'accès نتاعنا، l'adresse MAC نتاعو، moins vv. كان نستعمل ال méthode هذي، donc يعمل لي attaque brute force باش يطلع لي بها ال code PIN. تاخذ لي معناها l'attaque هذه من ساعتين ل 10 سوايع. ورانا ال but نتاعي ماهوش هذا، انا طلعت ال code ال WPS طلعته معناها، donc ال code PIN طلعته معناها. Donc كي نجي نقرا لهوني يقول لي فما option avancée، نجم نزيد moins p ولا moins moins p. قال لك use the specified four or eight digit WPS PIN. Donc نجي نعمل clear. Donc خليها telle que هي، juste نبدل. تو ناخذ l'adresse MAC نتاع ال point d'accès نتاعي نحب نتاكيه 3 4، désolé، 3 4 2 points CD 2 points BE 2 points 8 9 2 points 6 3 2 points 7 0. Donc من بعد نزيد l'option moins p ونكتب قدامه ال code PIN اللي طلع لي لهوني. ونعاود مرة أخرى نقول 90038884. Donc نعاود 90038884 moins vv. Donc ونعطيه entrée. كيف نخدم هكا، donc هو يبقى يلوث لي على ال canal، انا خاطر ما عطيتوش ال canal اللي باش يدخل منها شنيا. Or انا كان نعاود نرجع لهوني، هاك ال canal 11. Donc قل له contrôle C، نزيدو من هوني، قبل ما نزيد moins vv نزيد moins c de 11، سهلت عليه، يعني باش يمشي لهوني مشى لل canal direct. من الاول اللي يبقى يلوج يربط روحه مع ال point d'accès نتاعك. Donc يقول لك هاك associated with ويعطيك l'adresse MAC تاع الروتور نتاعك. Bon، l'étape اللي تلقاها رزينه شويه، donc تصبر عليه شويه. Donc قاعد يعمل في des essais، هو تو قاعد يبعث في des requêtes ويرجع، يبعث ويرجع، هو ال point d'accès. Donc تو بعث له start requête والاخر باش يرجع له réponse. Donc الحكايه تنجم تاخذ شويه وقت، une minute حتى يكشي ل 4 minutes. Donc باش الفيديو ما يطولش نعمل pause ونرجع. Donc كما شفنا عمل trying على ال PIN 900388. Voilà، donc عمل des tests de pénétration، عمل على ال code PIN. المرة الأولى bon ما لقاش ال valeur صحيحة، mais المرة الثانية rapidement جاب لي ال code PIN وجاب لي WPA PSK، voilà ال code نتاع الويفي نتاعي، voilà ال SSID نتاعو. Donc هذه c'est la deuxième méthode. Maintenant نتعداو ال méthode d'attaque الثالثة. Donc جربنا les deux méthodes d'attaque، مازلت bon مش اخر méthode، اما troisième méthode. فما برشا des méthodes اخرين نجمو نشوفوهم méthode par méthode. Donc ال méthode الاخرى كالعاده باش نمشيو لل Wifislax، les applications تاع Wifislax، نمشيو ل WPS، بعد نمشيو ل WPS PIN generator. Donc يتشارج l'application. Donc voilà، الاولانيه باش يقول لي باش ندخلو باش نكسبلواتيو WPS، باش نكتيفيو ال faille WPS ونطلعو ال code WPS. هوني باش نطلعو ال clé WPS، بعد ما تنجح l'étape الاولى نتعدو l'étape الثانيه اللي هي نطلعو شنو هي ال mot de passe en fait، و l'étape الثالثه باش نخرجو. Donc نحطو un entrée. Donc توا قاعد يكتيفي في الكارت نتاعي en mode moniteur. كيما قلنا نرجع نقول مره اخرى، ال mode moniteur هو ال mode اللي باش نجم نكابتي بيه، نجم نكابتي بيه les paquets، نبعث بيه les requêtes et cetera. بال managed mode الاخر نجم نعمل شيء. Donc هوني قال لي اعطيني الوقت، خاطر توا قاعد باش يبدا يلوج يعمل scan، قال لي اعطيني الوقت minimum donc 30 secondes. Donc نجي نقول له. 30 secondes. جاني هوني توا قال اعطيني ال canal ولا اعطيني channel اللي باش ندخل عليها. نحن على حد علم قبيلة قلنا اللي الويفي اللي نحب ندير يخدم على ال canal 11، donc 11. لهوني قال لي introduce numéro 5، numéro 5، donc قلت له numéro 5 هي ال fréquence نتاع ال processus اللي باش يبدا يطلع لي في les mots de passe، خاطر نحن باش نعمل attaque brute force. donc نقول له entrée. donc يبدا هو توا يعمل لي في les analyses كيما نشوفو 26، 25. donc كيما نشوف، une fois وفات les analyses، يقول لي توا اعطيني يهبط لي liste des wifi 1، 2، 3 selon rating نتاعها. donc انا هوني حاجتي كيما قلنا بال wifi DE7 topnet تاعي، donc ال numéro نتاعو 1، donc نقول 1، valider. donc جاب لي toutes les informations، قال لي ال ESSID نتاعو شنو هي، ال canal نتاعو شنو هي، ال point d'accès ال MAC نتاعها شنو هي، ال possible des ال PIN WPS كما قلنا D90038884. donc توا كما قلت في ال début نتاع ال explication، donc deux باش نطلعو ال mot de passe. donc قال لي لهوني حط لي ال PIN قداش maximum ياخذ وقت، قول له 30 secondes. هوني قال لي introduce ال commande VV. VV جاي من verbosity، معناها اعطيني شنو قاعد يصير en background معناها. voilà، l'attaque a été terminée. قال لي تنجم تجيب ال clé تاعك، معناها ال mot de passe تاعي، منين؟ من ال root. voilà، هذا l'emplacement تاعو، هذا l'emplacement تاعو. donc j'ai pas besoin، juste نمشي باش نفيريفي l'emplacement plus. donc هوني كيما صار في toutes les étapes الكل، يتراي يبعث على 90038884، بعد يبعث les messages، les requêtes و les réponses، من بعد ياخذ وقته، من بعد يتستي على ال PIN، وبعد يجيب لي ال mot de passe، l'ESSID. donc c'est la troisième méthode d'attaque نجحت، مخذتش منا برشا برشا وقت، rapidement الحكاية معناها. juste نجمو توا نفيريفيو، نقولو more بس. voilà، هذا ال contenu تاع ال fichier فيه l'ESSID وفيه ال PIN code، فيه ال mot de passe تاع الويفي نتاعك شنو بس.